السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم روز، الوصفة جبتها من المغنية. رحت عند le chef lui-même، عجبتني، كليت في ال restaurant تاعو عجبتني، رحت لعندو قلت له اعطيني الوصفة. ملي درتها ضياف اللي يجوني نديرها لهم، كي نقول لكم يقولوا لي اعطينا الوصفة. تحكمي مراسم دجاج كيما اللي كان عندك في الدار على حسب الافراد الاسرة، عندك فخوده حطي الفخوده، عندك جناحتين حطي، l'essentiel عندك الحوت زيدي حطيه. ديري حبه بصل كبيرة، حبه بصل، ديري زيتون effilé، راني نقول ونعاود زيتون effilé، زروديه زوج حبيبات زروديه قطعيهم en dés، ديري جلبانه. انا ما كانت عندي الجلبانه بصح راني قلت لكم ديروا جلبانه. شوفي بعد ما تقلي bien تمرقي، كي تمرقي حطي الروز شمخيه bien، نحيلو النشا كامل تاعو، حطيه في الكسكاس خليه يفور نص طياب، ماشي طياب complet، نص طياب قسمه يفور يدخلو. كي تشوفي تحت الدجاج طاب، نحي الدجاج هكا وتشوفي الجلبانه ولا طابت ولا لا لا، نحي الدجاج à part. زيدي له كي يكون bien sûr كي تكون الدجاج طاب زيدي مرقيه شوية، parce que الروز درتي كيلو ولا انا درت كيلو حسب افراد العائلة، كي نديروه ما يقعدش. بعد راهو طاب نص طياب او قاعد شوفي مفتت، ماشي طايب complet ماشي. كي بعد ما مرقت كيما راكي تشوفي مرقت، نرميه لداخل خلاص في الكسكاس نرميه لداخل. راني عطيتكم les astuces بالعقل بالعقل باش تعرفوا ديروه. كي نقول لكم صدقوني كي ديروا هذا الروز غير يولوا غير المغارف يتخابطوا في الطباسه، يجي بنين ويجي روعه. حلفت غير نديرو وكم الناس يستافدوا منه. هاي لك كيما راكي تشوفي تكون زروديه طابت، جلبانه تكون طابت، زيتون طاب، صح تكوني نحيتي كاع هذاك الدجاج ولا الحوت ولا اللي كنتي دايراتو في البرمة يطيب مع la sauce. وما قلت لكمش les épices اللي ديروهم. شوفوا ديروا الكركم، الزنجبيل، وديروا فلفل الكحل، وخلوا هذا ما كان les épices اللي ديروهم، والزعفران هو الاساس. الزعفران كيما راكي تشوفي باش يجيك الصفر ويجيك على حبه، يجيك روعه. كي نقول لك كي ديريه، وانا رافقته بالتشكتشوكه اللي يحب ياكلها، انا درت تشكتشوكه من فوقو. سيوها ورجعوا لي الخبر. صحة فطوركم. وشو نقول خوتي، كيما شقيت عليكم وجبت لكم la recette ودرتها لكم وريتها لكم باش تستافدوا، ديروا لي abonner. انا jamais قلت لكم ديروا لي abonner، وروحوا ابونيوني في اليوتيوب كريمة LMPDZ وفي الانستغرام. سلام عليكم.